السلام السلام. هذا الفيديو المحبين وعشاق الشاي المغربي الاصيل اللي كيتلقم بالقالب ديال السكر، ماشي بالمقارط، القالب. جيت نوريكم واحد الطريقة ساهله مهله باش تهرسي القلب السكر يا اختي، وغير بالكاس ديال الزاج. وتبعي معايا الفيديو حتى الاخير، هاد الطريقة يعرفوها الناس الجنوب اكثر واكثر. طريقه سهلة باش تهرسي القالب السكر. ها بالكاس، ها بالكاس، وكتخليه في الكاغيط ديالو. ها خليه بدراسة، خليه بدراسة. حلي بعدا الكاغيط، يقول لك راه حكا راه مهرس مخشيه في الكاغيط. وري ها هو، ها حنا قلت لك راكم مهرسينو دايرينو في الكاغيط. ها مشيت هاي خليه، ها هذاك الكاغيط باش ما يطيحش السكر في الجناب. هذا صغير شفتي والله الا قياس تلقينا في البراد. ها انت يعطيك الصحة، يعطيك الصحة وخليك لينا خاتم النوب، خليك لينا. لا بدا راه ترسيه تلا هذا ما كديري كامل شفتي فرتوتي متزلع. هذه الطريقة ديال الصحة، هذه الطريقة ديال الصحراوه، الصحراء المغربية، يعطيهم الصحة ما شاء الله. ها انت شفتي باش ما تقولوش راه مهرسين وحنايا حاطين. لا لا متهرسيش اختي، طريفات صغار. ها انت والله الا طريفات صغار، حنا ولفنا دوك المقارط اللي كنعكز على القالب. هذا بسبب النتيجة النهائية. قالب غالب، ها القالب السكر تبارك الله. ها شي طريقه ساهله وغير بالكاس، وها الكاس تبارك الله ما تهرس ما والو. ها كاس، ها البراد، اللهم بارك وزيد في ذلك.